المتتبعين، السلام عليكم. المهم الفيديو ديال هذا النهار راني شاركته معكم. ها هي لاله مسكينه في ال clinique ناعسه، طلعوها خوالاتي. مسكينه حالتها مريضه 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 بزاف. دعيو معنا بالشفاء يا ربي. المهم خليكم مع الفيديو. السلام عليكم متتبعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ المهم خوتي ما نطولش عليكم. هذا الفيديو هذا فيديو جديد. المهم غادي نمشيو ان شاء الله انا ومحمد نطلعوا لعند خالتي فاطمة فين سكنوا بن سوده. لاله مسكينه مريضه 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 بزاف بزاف، زاد عليها الحال. حطيت لكم فيديو كانت شوية ملي دارت الحنة، ولكن مسكينه كملت مريضه. داوها للسبيطار ولا داوها لل clinique والو، مازال عيانه. وهذا النهار الحد انا ما خداماش، وقلت نطلع هذا النهار نشوفها ونشارك معكم الفيديو. انا بديت معكم من الدار، يلا خارجين دابا ونكملوا معكم عند خالتي فاطمة ان شاء الله باذن الله. ودعيو معنا لاله بالشفاء، الله يجازيكم بخير. حيت حالتها مسكينه حاله. انا قلت لاله معروف زعما عارفينها كاملين، منين كتمرض هكا وكتصافي كيديروا لها حنينه خوالاتي كتوقد، ولكن دابا كتزيد ما توقدت والو. المهم خوتي دعواتكم مع لاله، الله يجازيكم بخير. احنا غادي نمشيو وغادي نشارك معكم كل شيء، تابعونا على هذا الفيديو ويلا اللي يخطيكم علينا. وشكرا للناس جداد اللي تزادوا معنا، وشكرا للناس القدام، وشكرا بزاف لكم بزاف، ولا اللي يخطيكم. يلا نتلاقاو. سكوت متتبعين، ها هي الجامع. حنا وصلنا دابا، قولي تقريبا وصلنا الجامع فين نعتت لنا ماما. هذا الشارع وليدات كيلعبوا، ولاني فين هي ماما؟ حنا عاد نصونيو عليها دابا ونشوفوا فين كاينه. سمحوا لي ماما كتصوني، نجاوبها ونرجع معكم. خدامه. المهم خوتي حنا مازالين كنقلبوا على لاله. حنا كنكون انا ومحمد. دابا سولنا واحد البنيته صغيرة وقالت لنا حدا مدرسه الجواهر. جواهر. مدرسه الجواهر، وحنا غادي نمشيو ونشوفوا فين كاين. لا هاد البلاصة هادي خلق ترابي فاس، عمرني وصلت لهاد البلاصة الصراحة، اول مرة. والمهم هانتوما معنا حتى نلقاو الدار. يلا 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 يلا. صح. هو محمد في الحانوت تسخر. السلام محمد. وكيتسخر باش نمشيو ان شاء الله عند لاله. راه عائشة في كتساينا، ما غاديش يبان لكم، هذا هو الشارع. راه بنت خالتي كتساينا تما. صافي يتسخر محمد، يتقدى لي غندخلو ونمشي. المهم خوتي حنا غاديين، راه محمد سابقني. تعطلنا. المهم راه عائشة ما تبان لكمش، وسمحوا لي الشمس كاينه بزاف ما كيبانش زعما شنو شاده بالضبط. والمهم حنا وصلنا واخيرا وصلنا للدار، يعني ما كاينه بنت خالتي راه حنا وصلنا للدار. ويلا المتتبعين خليكم معنا ان شاء الله. شوفوا الشميشه زوينة، هاد التجهيزه عاد جديدة، عاد جديدة، ماشي ما عمرني انا قلت لكم وصلت لهنا اول مرة. خلوق وترابي فاس. وهاد البلاصة هذه هي المدرسة اللي كانوا كينعتوا لنا، اللي جينا ليها دابا حنا نيشان. هذه المدرسة طالعه مع الشارع. ها هي شوفوا الشجيرات والنخيلات، الله يرحمنا غير بالشتاء. كاينه الطبيعة شوية ولكن ماشي بزاف، ماشي بحال كتكون الشتاء. الشجيرات زوينين. هذه هي المدرسة ها هي. والمهم حنايا غاديين، حنا قربنا عند عيوشتي مسكينه تعطلنا عليها بزاف. ويلا نتلاقاو. ها هي المدرسة خوتي، ها هي نزوم لكم عليها. ها هي، هذه هي سميتها. وحنا طالعين. شوفي واخا من اللور، لا لا ما صافي واخا من اللور. وحنايا غادي لا كنستشر مع بنت خالتي ضروري. ها هي يا محمد عائشة. وحنا طالعين دابا، ما غنقطعش، خليكم معايا حتى نوصلوا ان شاء الله. شوفوا هانتوما الصوير ديال المدرسة. هاد الجويهه هادي كاملة، هذا شارع. قلت لكم هنا الديور جدادين. ها هما التجهيزه جديدة عاد كتبنى. ها انتم شفتوا ماما فين جات؟ شفتوا يا خوتي ماما فين جات؟ جات للطرف الطرف الطرف وسكنت. المهم الحمد لله حيت ماشي ما شراتش هنا، الصراحة بعيدة بزاف. شوفوا هذا السور ديال المدرسة جاي من لتحت وهو جاي منين صورت لكم، وهذاك ديال السكة ديال الماشينه، ها هو داك السور اللي غادي دابا. شي تبارك الله، الله يرحمنا بالشتا، كانت الشتيوه كراه طبيعة فينا. ها الجامع اللي كنت تقول لنا ماما، قالت لنا 11 وصلتوا 11 الجامع، يعني راكم وصلتوا للدار. هذه هي الجامع وهذا الشارع ها هو، هانتوما الديور وهذا الشيء. ايوا صافي، انا قلت لكم ما غنقطعش، غنديكم معايا حتى غنوقفوا في الباب ان شاء الله باذن الله. الزيتون يلا، هي هذه يمكن الدار، هي هذه حيت يلا خوتي حنا وصلنا، احنا طالعين الدروج، مازال هادشي جديد، شفتو مازال جديد. شد محمد تنسي. السلام عليكم، ربي يخليك ماما. ربي يخليك. لاباس عليك مع الصحة، لاباس معاهم الوقوف. سلام محمد، قطع. محمد قطع عليكم المتابعين ديالنا، ومرحبا بكم عندنا، ودعيو لنا مع امي شافيها الله، دعيو لنا مع امي شافيها الله مسكينه مريضه. دابا عندنا الناس مخلطين، عندنا الناس مخلطين، راكم عارفين. غنقطعوا حد هنا ياك، من بعد وعاد نوليو نصوروها لكم ان شاء الله بحول الله. يلا انتم معنا. طيبة مسكينة طيبة. لا ما تقولهاش. لا والله لا طيبة. حاجة درت الألمنيوم ماشي الحاج. لا لا ماشي غتبات معانا. المهم متتبعين، هي لاله مسكينة راه حالتها مريضة مريضة بزاف بزاف. انا بقى صيفطت لي ماما مسكينة، هي دايرة الحنينة، صيفطت لي ماما الفيديو ديال الحنة، كي قلت لكم حنا عارفين لاله كتمرض، وملي كيديروا الحنة مسكينة شوية كتوقد وكتولي مزيان. ساعة هاد المرضى صراحة ما كانتش على بالنا مسكينة، مشات ديتوها ماما لل clinique، دينا ال clinique ولينا عاودنا لدار مرض المستعجلات، والو تسالات مسكينة وعيات، وبقاو داروا لها التحاليل، داروا لها الراديو، ودابا يمكن الا ما دارش باش نعاودو ندوزوها للمركز. دعيو لها بالشفاء، الله يجازيكم بخير، دعيو لها بالشفاء. تكون بخير مسكينة، حالتها ماشي زعما مريضة، خلعتنا عليها والله العظيم الا تخلعنا وتخربقنا عليها بزاف، ومازال طلع عليكم، مازال عندها contrôle حتى ان شاء الله، داك ال clinique اللي ديال الراية ان شاء الله. الجامع يا ربي، ودعيو لها بالشفاء ودعيو معنا لاله يشفيها الله. المهم هذا هو الفيديو ديالنا متتبعين، انا بديتو معكم ملي كنت جاية، ويلا بالسلامة عليكم، وفيديو واحد اخر ان شاء الله، وانا غادي نتواصل معكم على لاله حالات الصحة لاله كيفاش، وان شاء الله يا ربي يشافيها، يا ربي يا ربي يشافيها. يلا بالسلامة عليكم. السلام عليكم.